دونك غنحاولو دابا نديفلوبي بوطون واحد اخر اللي هو سوبريمي، بمعنى غنديرو في هاد لا زون دو تكست لا ريفيرونس ديال البرودوي اللي باغيين نسوبريميو. واش نديرو اوتوماتيكمون نكليكو على بوطون سوبريمي باش نسوبريميو هداك البرودوي، خصو نورمالمون يتسوبريمي من لا باز دوني ديالنا. دونك هنا غندير سوبريمي، نكليكي على البوطون. دونك كيما كتشوفوا هنايا اول حاجه خاصنا ندير هي دياش لاشين دو كونيكسيون. دونك حنا ليكزارسيس غنعاودوه بنفس الطريقه. دونك خاصني ندير لاشين دو كونيكسيون سترينغ كونيكسيون كونيكسيون سترينغ. قلنا لاشين دو كونيكسيون شنو تيكون فيها؟ تيكون فيها البروفايدر ولا الدرايفر اللي غنخدمو، نو السميه ديال الدرايفر اللي غنخدمو، حيت في الدرايفر غافيشي ديجا انستالي يعني اكزيكوتابل. مي حنا باش نخدمو كان عندي كنقول له خدم لي الدرايفر الفلاني اللي عنده هاد السميه هادي. دونك هنا كنحددو الدرايفر، والحاجه الثانيه اللي كنحددو الشومان ديال لاباز دوني. دونك الا بغيت نعرف الدرايفر باسكو ديجا حنا ايطابلينا الكونيكسيون مع لاباز دوني، سوفي نكليكي هنايا وهنا ونمشي ناخد هاد الكونيكسيون سترينغ، هاد لاشين هادي نمشي نكوبيها كونترول سي ونكوليها هنا، نكوليها هنا. دونك كنزولو هاد دوبل كوت هادي من هنا، كنزولو دوبل كوت التاليه باش كنينيبي الفونكسيوناليتي ديال هاد اونتي سلاش، كنزيدها اونتي سلاش واحد اخر. دونك دابا هادي كنحدد لا كونيكسيون، كنحدد الدرايفر اللي غنخدم اللي هو البروفايدر، كنحدد الشمان ديال لاباز دوني. موراها خاصنا نديرو او دي بي كونيكسيون. او دي بي كونيكسيون هي لا كلاس اللي كتمثل ياش اون باز دوني في سي شارب، باز دوني. دونك اكسس، دونك غندير هنايا دي بي. هاد دي بي باش نيطابلي لا كونيكسيون مع اون باز دو دوني خصني نحدد نعطيها بارامتر البروفايدر زائد الشمان ديال لاباز دوني اللي باغي نيطابلي معاها كونيكسيون. دونك هنا هاد المعلومات فين عندي في كونيكسيون سترينغ، كونيكسيون سترينغ. ابري دونك بيان سور هنايا نورمالمون مخصوش جينيري لا ميثود فورم كذا شونجي اون دي بي سترينغ بويد. كنا شنو وقع كونيكسيون او دي بي كونيكسيون ايكال نيو. باش نكريي اوبجي خصني لابد ندير نيو. دونك هنا ابري خاصني نحدد لا روكيت اللي باغي اكزيكوتي. غنقول له دابا هنا ايطابينا لا كونيكسيون مع لا باز دوني، وموراها نفتح هاد لا باز دوني باش ممكن دير لانسيرسيون ولا دير لا سوبريسيون ولا شنو ما بغيتي دير ابارتير من لا باز دوني، خاصك ديجا تفتح هاديك لا باز دوني. دونك هكا حنا فتحنا لا باز دوني. موراها نحدد لا روكيت اللي بغيت نيكزيكوتي. بغيت بويسك باغي نسوبريمي ابارتير من لا باز دوني، لا روكيت اللي غنكزيكوتيو هي ديال دايت فروم ياش برودوي و ياش ريفيرونس ايغال. دونك كنقول له سوبريمي ابارتير من لا تاب برودوي لي ريفيرونس ديالو ايغال. لا ريفيرونس فين غنكتبوها؟ في لا زون دو تكست الاول. دونك هنا غنكتب تكست بوكس 1 بوان تكست هي بلس كوت بوان فيرك. موراها ديليت فروم قلنا له لا روكيت. دونك باش نيكزيكوتيو اون روكيت خصنا لابد نبداو او ال دي بي كوموند، لان هادي هي لا كلاس اللي كتكلف بالاكزيكسيون ديال لي روكيت ديالنا كلكو سوا دو ميزاجور ولا سيليكسيون. دونك هنا غنقول له سي ام دي كوموند ديالي
égale new OLE DB commande. وهذه كتاخد en paramètre la requête اللي غتيكزيكوتي و la base de données على من غتيكزيكوتي la requête ديالنا query et db point virgule. Donc et après شنو خاصنا نديرو دونك OLE DB CMD égale new هذه باش هذه هي اللي كتكلف لا كلاس اللي كتكلف ليكزيكسيون ديال la requête ديالنا. ما فيها باس نديرو تراي عندنا لي انستركسيون اللي كنديرو راهم سوسيبتيبل انهم يجينيريو شي ايرور. هنا نقولو كاتش اكسبسيون بمثابة ايرور، غنقولو افيشي لي ميساج بوكس بوين شو، ونقولو شنو هو ليرور، شنو هو الميساج اللي افيشي لي. دونك غنقولو اكس بوين ميساج باش كنتبان لي اون فراز كتشرح لي شنو هو السبب ديال ليرور. موراها غنقولو سي ام دي بوين اكزيكوت نون كويري باش نيكزيكوتي لي روكيت دو ميز ا جور. موراها نقولو سي ام دي بوين ديسبوز اي ابري نفيرمي لا باز دوني ديالي دي بي بوين كلوز. دونك بحال اللي فتحنا لا باز دوني اكزيكوتينا لا روكيت et à la fin fermina la base de données. نمشي نتاكد من لي ريفيرونس اللي كاينين في لا باز de données. دونك هنا عندنا R1 R3 دونك غنحاول نسوبريمي باغ اكزومبل R4 نلونسيو ليكزيكسيون. دونك هنا عندي R4 غنبك على سوبريم، نحبسو ليكزيكسيون نمشيو نشوفو actualiser récupérer les données. Donc R4 مبقاتش كاينه عندنا في لا باز دوني ديالنا.